كثير بوقت مضغوطين فيه، وما بلوم المعلم من الوضع اللي نحن عايشين فيه، لكن هالشي ما بيعني إنه نخلي مسؤوليتنا.